انتم تعرفون ليش خمطت هاي البيضة؟ لما اخليها جوا الديج حتى يقعد الصبح حسباله يبيض. جبت لك شلون بيضة مسلفنة مال ديناصورات. شنو صبح الصبح ما قاعد؟ شنو؟ شنو هاي؟ بيضة؟ صدق كذب؟ لك هاي معجزة، لك هاي، صلى الله على محمد وآل محمد. مصدق هذا لأن هو البيض الغبي ابن الغبي. لك شنو هاي صدق كذب؟ بيضة بيضة، لك ها أول ديك بالعالم أبيض بيضة. أوه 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 لكيفك لكيفك. لا لا لا، يراد لها قفة. احنا عطيناها نقف فوقها بلكت تفرخ. لك هذا صدق صدق هذا الاثول راد له شاكوش على راسه وراس خلفه لما يصحى من الغباء اللي بيه. جايك على والدك اليوم. مويه. مدي طقاني، مدي كلب طقاني راسي، كلب ابن الكلب، مدي هو. بويا وليدي حياك الله، تعال تعال، اهلا بيك بالدنيا الجديدة، تعال خلنا نعرفك على هذا الكلب. صباح الخير، شلون؟ شوف الديج مالتي هذا الجديد، ابني هذا اعرفك عليه. لك انت مصدق هذا ابنك؟ ما يشوف راسه كبير؟ ما يشبهك. ها ايش بيك وين الولد خليته يستحي ويدنق راسه ويحطه بالتراب؟ تعال بويا الشاقة وياك، هذا خالك الشاقة وياك، دوم يحب الشقة. صدق؟ لك انت مصدق راسك كان راس بصل، انت مصدق هذا ابوك؟ تتنوع على روحك كأنك بيت مال طاوة، تروح؟ لك هذا صدق فشلنا قدام العالم وقدام العشيرة، هزاني وين الولد، فشل عليه ما يستحي. هاي خوش عظمه راح اصبط ابو عشيرته بيها. يلا لك عوف العظم هذا مو اختصاصك، انت تاكل عظم. ايش بيك؟ شو القصة؟ هاي العظام للكلاب، انت مو اكلك هذا. حلو وياك، متوالمين انت وابنك، غبياء ما يصير لكم شارة. شايفين ذول الزواج؟ لو تحطهم بالنقرة خايسة هم يطلعون. يلا جيتك جيتك يا ابني جيتك، اطلع راسك من القاع. اقول لك ما طلع راسك، هنا شلبت جوا، حاطك تيب، تطلع راح انقد الطوبة وانت تركض وراها. جاهز؟ روح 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 روح، ها حنقدها، روح. هذا راح اركض، يلا. القبر حتى القبر يلعب ويزعاط ما يصير لهم شارع ابد. قدا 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 قدا، يلا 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 قدا قدا. لزمتها لزمتها لزمتها. هذا ابني راح يطلع لاعب خوش لاعب ما يصير شارع. شوف هاي الطوبه لزمتها. الساعة 10:00، حان وقت الرحيل، عشاء جاهز. الله يساعدك، ايش رايك اليوم نلعب ملاكمة؟ هذا خبزة خبز. ولا اقل محمد علي كلاي. ايش رايك؟ ايش تقول؟ خبزة خبز بلاده، ليش تزبخ على الفرخ؟ ها ما تستحي؟ ابني شوف شوف شو خبزة خبز لك هسه، طيح حظه وحظ عشيرته، ملاكمة، انا كنت بطل العالم بالملاكمة، بس شنو وقت طايح حظه وخلاني اشطب المزرعة، شوف شو راح خبز لك. مصدق لبالي محمد علي كلاي. داك. يما ابني ما اشوف شلون غدرني هو. فشلتني. لك انت تالي وياك، انت شلون تغدر بيه؟ لا هيك قلنا احنا ما دق الحكم الصافرة لا شيء، شلون بيك؟